Bonne matinée. Bonne matinée. Bonne matinée. صباح الخير عليكم خوتي، نهاركم مبروك، كل عام وانتم بخير. الساعة راهي 4:55 عفوا، درجة الحرارة هي راهي 33 درجة 33 degrés. بداية الانطلاقة تاع هذا la vidéo، رانا في الشمومة، رانا عند السيام، نتوجهوا ان شاء الله إلا كتب ربي، إلا كتب ربي، إلا كتب ربي، إلا كتب ربي ان شاء الله نهودوا لل centre-ville. ابقاو معنا خوتي، ما تنساوش ال like والاشتراك والدعم بالقناة، دعمونا يوصلكم جديد، ماذا بكم تعاونوني واللي يطيق فيكم ça fait grand plaisir، اللي يطيق يبارطاجي لي هادو les vidéos يبارطاجيهم لي ça fait grand plaisir. وان شاء الله كاع تكونوا بخير. خويا معتز بالله، الشبيبة صغار، سيد احمد، قاسم سيتي، tonton تواتي، كاع الناس اللي راكم معايا كاع كاع. ومعتز بالله خويا ان شاء الله ربي يشفي لك الوالدة تاعك، وان شاء الله تكون بخير على خير، وان شاء الله تكون في احسن حال، وتعيط لي كيما اليوم وتكومونتي معنا وتقولي الوالدة ريحت وراهي الحمد لله يا ربي ان شاء الله. بسم الله. المصدر تاعو الشجرة. فتعالوا cliente حبستنا cliente نشوفوها وين رايحة. وتيزي وزو الناس تيزي وزو ان شاء الله كاع تكونوا بخير، ان شاء الله ربي يعاونكم. واه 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 كورونا راه عندي. لا رينا هنا رينا الطريق. شي لا حاشا لله كلشي ما هكا لا. ça va راك مليحة؟ لا لا c'est obligé، c'est obligé. ما انت مليح لك خي. c'est obligé. تحدق عليا مالكش؟ واه. ندير فيها شنو ندير راه جابها. وين نروح؟ ولاية. صح. هاك خويا. شكرا. صح. شنو ندير؟ انا ما نديرو رانا نتبعو فيها صافي. راح توصل. الأشجار تتحكم في المناخ عبر تيزي وزو تمو بغضين. تيزي وزو تيزي وزو فيها. ليش شحال كورونا طاحت طلعت. شيلي. كورونا في الحسب تاعها. والله ما على بالي، انا ما نتبعش les informations. نكذب عليك، ها خاطر يقول لك اصابات كذا وكذا، خاطر يقول لك ايش عارف. امين امين. Déjà 2 ans ولا 2 ans et demi بزاف. من 2019 حتى 2021 c'est mieux. Bonjour. Comment tu vas, ça va؟ اخويا خص عليك les unités ولا les messages. هاي والله ما صوالح حوايج خي حرام عليك. انا ها والله جا صوالحي حيا ليا. انا déjà راني عندو بيجي في الطاكسي فرصة حيا ليا. عيطت لك باش نقول لك ال message ما لقيتهاش. هذا ما كان. هذا ما كان والله. يعني عندو بيجي يعني قريبه الطاكسي. هاني جاي صح. مثلا بلع البحر. ها؟ البحر مثلا بلعينه. لا راهم حالين. صابلات كاع بيعوموا كاع. لا صابلات سيدي المجدوب سلامة، لا كيما سوناكتي، كيما الصخرة، كيما la plage تاع زينا بيتش، و la plage تاع ويليس لي مور السفير، مور l'hôtel السفير. باش غاشي بزاف. حالين ب les maîtres-nageurs، les pompiers وكاع حالين normal. شالي حالين بصح دايرين لهم راه les chaînes صح، دايرين لهم نهار بنهار، تما دار لهم نهار يبحروا ونهار لا. صح المهم صابلات ما فيها، صابلات ما فيها صابلات. لا صابلات لا. Parce que هذيك على الطريق وهذوك تما بعاد. واش يروحوا؟ ماشي ما يطيقوش يروحوا بعاد، دارقين. خويا كي تدور حبسني عند هذا الليل. صح. روح روح روح. من ايه خلعتك خلعتك. لا لا بين دور. خلعتك. يا ترى. Voilà. مقلقين والله هذا ال vaccin محبوبه. معليش الله يسهل. صح مالك. ما تعرفش انا قلت دير لا بابا. لا لا دي هضره. لا دي هضره. كان bon خوتي نكملوا ال message تاعنا. معتز بالله ان شاء الله ربي يشافي لك الوالدة تاعك من بعد ما حطينا la cliente هادي عند الولاية، ان شاء الله تكون بخير، ان شاء الله تفرح بها تفرح بك. وصلها ال message تاعي قولها امين. مانيا كامينو من مستغانم، نقولها ربي الله لك السلام وربي ان شاء الله يشافيك. قولها قال لك ربي معاك ان شاء الله. وناس تيزي وزو، والله الناس تيزي وزو متاسفين بزاف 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 على الشيء اللي صرا. ان شاء الله ربي يكون معاكم، حنا كاع رانا خاوه كما قال لكم، كاع نبغوا بعضنا بعض. وتحية مني ليكم، ان شاء الله ربي يكون معاكم، ان شاء الله تكونوا بخير. ابقوا معنا خوتي في هذه الصبيحه المباركة، صبيحة يوم الاربعاء le 11 8 2021. لاسيا رانا عند لاسيا مهودين. بقاو معنا خوتي، ما تنساوناش ال like خوتي، ال like عاونوني بال like. Des fois نبقى محتار، هذه قالتها لي وحده في commentaire، تبعوا les commentaires تشوفوها، قالتها لي وحده في commentaire، تسيب les vues تسيب les vues 500 800 900 1000 وتسيب les likes 50 80. مانيش فاهم انا، ما فيها والو. Like ما غاديش، انا انسان كي دير like ما غاديش تعطيني مال الدنيا. وانا اصلا مانيش داير كاع باللي اليوتيوب زعما راني داير هاد الشيء في اليوتيوب زعما يخلصني اليوتيوب وكاع، قسما بالله ماني داير حاجة. الانسان ما يبخلش على خوه like كاع شيء. عاونوني خوتي، اتهلاو فيا، ربي يتهلا فيكم.